السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ألف مبروك لونس جابر على ترشحها لدور نصف النهائي الجولة الختامية. وكما عودتنا لونس جابر في الموقف متاعها، برافو عليها. كي جاو عملوا معاها l'interview كيفاش ولات تبكي على القضية الفلسطينية، هذايا مش جديد على أونس جابر. كانت مقابلة ماهيش مقابلة كبيرة ياسر، صارت فيها برشا أخطاء، لكن في الاخر فازت اونس جابر كما عودتنا، وكانت مصرة على الانتصار بكيفية كبيرة ياسر. معناتها هذا مش جديد على اونس جابر، عندها روح القتالية والموقف نتاعها في القضية الفلسطينية. نشكروها وبرافو اونس جابر على ما قدمته، وان شاء الله فيما اهم. نشكروك برشا اللي انت ديما مشرفة التوانسة في المحافل الكل. وبرافو أنس جابر، نعاود نشكروك وراك ديما في قلوبنا و merci beaucoup.